عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 961، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور الإهلاك الجزئي أو التعذيب، وفي حالات خاصة. هذه الحالة الخاصة الثانية ونتحدث فيها عن مأساة الخليفة العباسي القائم. ده موضوع مهم جدا عشان خاطر نعرف يعني الفجوة الهائلة بين المترفين وبين الفقراء المعدمين، وكيف أن الخليفة المترف ومن معه يدفع الثمن. في يوم الخميس 22 محرم سنة 1448 تم عقد زواج الخليفة العباسي القائم بأمر الله على الحسناء خديجة بنت أخي السلطان طغرل بك المتحكم في الخلافة العباسية. كان بعد بقى بدولة بني بويه اللي احنا كنا تعرضنا ليها في المنتظم، كانت يعني راحت، وجاء بعد كده جماعة أتراك اسمه الأتراك السلاجقة وتحكموا في الخلافة العباسية وكانوا سنيين متعصبين. والخليفة بقى القائم يعني تزوج خديجة بنت أخي السلطان طغرل بك، وتم الزفاف في شهر شعبان 448. أداء الخليفة إيه بقى؟ عباءة منسوجة بالذهب، وتاجا مرصعا بالجواهر، و100 ثوب حرير مرصعة بالذهب، وطاسة كانت تحفة بديعة الصنع قد صنعت من الذهب ورصعوها بالياقوت والفيروز والجواهر. بالإضافة إلى تلك الهدايا العانية أعطاها الخليفة ضيعة هائلة على نهر دجلة يبلغ إيرادها السنوي 12,000 دينار. ده كل مهر الأمورة اللي اسمها الست خديجة بنت أخو السلطان طغرل بك. طيب الناس في الوقت ده كان إيه اللي حصل؟ يعني دلوقتي احنا تكلمنا عن مترفين، نخش بقى على المعدمين. في نفس الوقت كان الفقراء يموتون من الجوع خارج قصور الخلافة، وقد ارتفع ثمن المحاصيل إلى أرقام مفزعة. وصل أرداب القمح إلى حوالي 90 دينارا بعد 20 فقط، وتحول أغلب الناس لقطع الطريق بسبب الجوع، فاضطر الفلاحون لبيع محاصيلهم بأبخس الأسعار لمن يستطيع حمايتها، وازداد ارتفاع الأسعار حتى وصل ثمن حفنة الأرز إلى دينار. وانتشر الموت بين الفقراء، فكان يموت منهم كل يوم 1000 إنسان، ولم يعد أحد قادرا على دفنهم، فاضطر الخليفة والسلطان طغرل بك إلى تكفين 18,000 إنسان خشية من أن يفسد الهواء من تعفن الجثث فتصل رائحتها للقصور المعطرة الفارهة. ومع كثرة الموت في الفقراء وارتفاع ثمن القمح، فإن أمير المؤمنين العباسي الرجل الطيب ده اللي هو القائم بأمر الله لم يهتم بما يحدث خارج أسوار القصر. جاءت سنة 449 وقد تفاقم الأمر، فافتقر الأغنياء. يبقى الأغنياء ابتدوا يفتقروا، والمتوسط الحال ابتدوا يكون فقراء، والفقراء بقى اضطروا إلى أكل الكلاب والموتى. ده يا أخوانا تاريخ، أنا مش بجيبه من CNN، ده تاريخ. ثم بدأ الناس يأكلون بعضهم بعضا، وارتبط المجاعة بالوباء. وابن جوزي في تاريخه المنتظم يقول: وشوهدت امرأة معها فخذ كلب ميت قد أحضروه وهي تنهشه، ورؤي رجل قد شوى صبية فأكلها فقتل. كان الفقراء يشون الكلاب وينبشون القبور فيشون الموتى ويأكلونهم. وكان في الوقت ده بقى كان الذي يشغل بال الخليفة القائم هو حملة صديقه السلطان طغرل بك على الموصل. وهذا السلطان نهب الموصل وسبى نساءها. خلي بالك، يعني هو راجل المفروض ان هو سني، والموصل ديت ناس سنيين برضو، لكن هو سبى النساء، يعني خد النساء عبيد واغتصبهن هو وجنوده. ثم عاد منتصرا للخليفة القائم، فاستقبله الخليفة استقبالا حافلا ومعه الملأ والسادة، وسجل ابن الجوزي مراسم ذلك الاستقبال في حادث سنة 449 هجرية. وهذه السنة سنة تناقضا، مجاعة ووباء وبؤس بين الفقراء والجماهير وأكل الموتى، وبعدين أفراح ومآد واستقبالات في الدوائر السلطانية الحاكمة، وده كله في بغداد. ارتفع الوباء
والمجاسة 450. وظلت الدوائر الحاكمة على جبروتها وغرورها، فأخذ الجنود اللي هم من الأتراك السلاجقة يعتدون على الناس في الطرقات وفي البيوت، وصاروا يخطفون العمائم من فوق الرؤوس. حكاية ان واحد تخطف عمامته او واحد ما يكون عار الرأس كانت تعتبر عارا كبيرا جدا، يعني حتى كان من العقوبات تعرية الرأس، لان ده يعتبر عار. فالجماعة الجنود كانوا يخطفون العمائم من فوق الرؤوس لإذلال الناس. وتفرغ الوزراء لاضطهاد خصومهم من الشيعة وأهل الذمة. يعني طبعا البنو بويه كانوا شيعة، فكان الشيعة في أيامها في بغداد في حي الكرخ كانوا يشعرون ببعض يعني السلطة أو ببعض الحرية، فكان يعتدي عليهم الجماعة السنيون اللي هم يسكنون في دار البصرة في بغداد أو حي البصرة في بغداد. لما جاء بقى الاتراك السلاجقة وكانوا سنيين متعصبين فابتدوا يضطهدون الشيعة، والأستاذ الوزراء بتوع الخليفة يعني كانوا متفرغين لاضطهاد خصوم من الشيعة وأهل الذمة يعني أهل الكتاب. والخليفة كان غارقا في شهر العسل، لكنه أحس بالقلق حين ارتحل السلطان طغرل بك عن بغداد إلى الشرق ليصلح أموره مع أخيه، لأن السلاجقة كانوا يسيطرون على العراق وكانوا يسيطرون على شرق العراق. فلما خلت بغداد من العسكر أصبح الخليفة وحيدا في مواجهة الجماهير، وانتهز الفرصة العدو الأكبر للخليفة وهو البساسيري. البساسيري ده بقى أعلن انضمامه للفاطميين الشيعة الذين كانوا يحكمون مصر والشام. فالبساسيري دخل بغداد يوم الأحد 8 ذي القعدة سنة 450، وشيء طبيعي بقى انضم إليه العوام وقطاع الطرق والعيارين والشيعة، وأعلن البساسيري انضمامه للفاطميين وخليفتهم المستنصر في القاهرة، وأعلن الدعوة الفاطمية في بغداد، وخطب للخليفة الفاطمي في مساجد بغداد، وانهزم الخليفة العباسي وهرب من قصره، فدخل الجوعى إلى قصوره ينهبونها، وأخرج الخليفة معه الملأ وكبار قومه وحواليه جواريه حاسرات شعورهن، وهو يدفع بالمصحف يستجير بالقاضي الأعرابي. واحد اسمه كان قريش، كان قاضي أعرابي راح له وقعد يستجير به يحميه. وكان قريش هذا متحالفا مع البساسيري، لكن لما الخليفة ركع أمام قريش، أمام الأعرابي قريش يرجوه ألا يسلمه للبساسيري ويقول له الله الله في نفسي، فمتى أسلمتني أهلكتني وضيعتني، وما ذلك معروف في العرب. ابتدأ الخليفة يركع ويستجير بواحد إعرابي عشان خاطر يحميه، وحملوا الخليفة الجماعة العرب دول على جمل إلى الأنبار ثم إلى بلدة اسمها الحديثة لسه موجودة لغاية دلوقتي، حيث أقام فيها مسجونا لمدة عام. وعرف بقى ربنا بقى في الوقت ده، عرف التضرع إلى الله، فأرسل استغاثة لله تعالى، أوصلها واحد بدوي أعرابي إلى الكعبة يقول فيها إلى الله العظيم من عبده المسكين، اللهم إنك أنت العالم بالسرائر المحيط بالمكنونات السرائر، اللهم إنك غني بعلمك واطلاعك على أمور خلقك وعن إعلامي ما أنا فيه. شوف بقى الفارق، يعني إلى أين أصبح هذا الخليفة. الخليفة بيركع أمام واحد إعرابي عشان خاطر يحميه. قبل ذلك بضعة شهور كان السلطان طغرل بك يدخل على الخليفة في حفل الاستقبال الرسمي الذي أعده له الخليفة في عظمة متناهية، وقد ركع طغرل بك وسجد أمام الخليفة يقبل الأرض دفعات وفقا لبروتوكول العباسي في عبادة الخليفة، وكانت المآدب حافلة بما لذ وطاب من الطعام، بينما في الشوارع بغداد الناس يأكل بعضهم بعضا من الجوع، ومن نجا من الموت جوعا لم ينجو من الوباء أو من جائع يأكل لحمه من البشر. مرت الأيام وعرف الخليفة الذل والجوع، ورأى العوام ينهبون قصره ويأخذون منه ما يتعذر حصره من الديباج والجواهر والياقوت، وكانت أم الخليفة قد هربت وقاست الجوع والفقر،
فاضطرها الجوع إلى أن تكتب للبساسين رسالة تشرح له فيها ما لحقها من الأذى والفقر. ووصلت الرسالة للبساسين في محرم سنة 451 فاستحضرها، وكانت في 90 من عمرها، وأكرمها، ومات سنة 452. ألا يذكركم هذا بمصير صدام الذي يحدث في العراق وفي الشام وفي مصر وفي الجزيرة العربية، لا يزال يتكرر كما هو، مع اختلاف الأسماء واختلاف الأسلحة واختلاف الظروف، لكن هو نفس السيستم هو. ونتذكر قوله سبحانه وتعالى: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. ونذكر قوله جل وعلا: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامج محطة القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.